السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قبل البداية ندعوكم إلى الاشتراك في القناة ودعمنا بزر لايك إذا عجبكم الفيديو. ما ننساوش تبارطاجوا الفيديو مع الأصدقاء ديالكم. مازال عندنا شقق للبيع، عندنا فوق جبنا لكم هاد الشقة للبيع. بالنسبة للمعلومات ديال الشقة، هنا كاين جوج ديال الشقق للبيع، كاين وحدة troisième وحدة deuxième. بالنسبة للمساحة ديالهم 55 متر، فيهم جوج ديال البيوت. فيهم جوج ديال البيوت وصالون ودوتشا وكوزينة. بالنسبة للمساحة ديالهم 55 متر. بالنسبة للموقع ديالهم جا في حي الأغراس، في وسط ديال مارتيل، قريبين لجميع المرافق. البنية جديد كما كتشوفوا، ال finition جديد، كلشي جديد، المواكن الموضوع مستقلين. بالنسبة للكتابة عدلية، يعني الشقق ملكية عدلية. بالنسبة لل troisième ثمن البيع ديالها 32 مليون، بالنسبة لل deuxième 33 مليون. اللي بغى هاد شي شقة من هاد الشقق يتواصل معنا، مرحبا بالجميع. خليكم رقم ديال التليفون تواصلوا معنا، مرحبا بالجميع. كما كتشوفوا هاد الشقق جدادين، فيهم جوج بيوت وصالون ودوتشا وكوزينة وغرفة. الو.